صباح الخير والسعادة والأنوار. شلونكم؟ شخباركم؟ نبدي يومنا بالصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. لا تنسوني بالمتابعة والاشتراك وتفعيل الجرس واللايك البصمة على مود يرتفع الفيديو. طبعا هذا ريوقنا كاهي وقيمر عرب وجبن وبيض. علينا وعليكم بألف عافية. بعدين جان المسواق، غسلت الليمون والعنب، غسلتين وطماطة والخيار، غسلته وصفيته خليته على السنك. طبعا انتم تعرفون احنا هالايام دوام والوقت طاير من عندنا يركض ركض، فما نلحق، هو يركض احنا نركض وراه، كل ما ملحقين من عنده. فالله يساعد الامهات، والله العدها طلاب بالمدرسة وخاصة بعدهم صغار بالابتدائية. هنا غسلت دجاجتي وكملتها وخليتها تتعرق، وبعدين خليت عليها بصل وبوتيته. دائما انا اخلي البوتيته ويا الدجاجة على مود توخر الزفرة وتصير مرقتها طيبة. هنا خليت نوميتين وورقار وسبع بهارات وهيل وش اسمه نكهة مال دجاج وخليتهن ونعناع. هاي لما انحمست كلش، انحمس عندي وضفت لها دهن، حمستها عرقتها، بعدين من ضفت البهارات عليها. دائما انا هاي الطريقة تطلع كلش طيبة مال السوب مال المرق. هنا خليتها حمست، شوف شلون حمست جدر على كيفها. بعدين ضفت عليها ماي حار وعفتها. احجولنا شنو يومكم، اعطوني شي حلو، فكرة جديدة اسويها لكم. هاي هنا سويت حشو. هنا الجهاز عندي حمى فكملتها الحلاوة، حمستها وكملتها، خليت عليها شوية سوب من الدجاج، وبعدين خليت عليها الكشمش. هاي هنا الخضرة عندي غسلتها وكملتهن وخليتني شوية ينقعن بالماي أحسن، على مود شكو بيها طين مثلا دود شي تموت. خلي عليها ملح وعوفنها. هنا شفت الدجاج تستوت وقليت، بعدين صبيت. هاي تقريبا صار قدانة ب12:30، لأن هالأيام نعمة على مود الدوام، فلازم نقعد من الصبح. راح الدلال، كنا قبل نقعد ب9:30، هسه لازم نكون ب6. انت قايمة ماكو. هاي هنا صبيت غداهم. هاي أول صينية لأنهم يريدون قال، هاي ثاني صينية للما يريد قلي. هاي طبعا لأبو الجهال فما يريد ما أقلي له لأنه شي مريض وزينة عليه الدهون. هاي هنا بعدين ورا الغدا غسلت المواعين وكملت، بعدين قمت على البردات، كملت البردات الباقيات. قلت ما دامها بعدنا بالبداية ما ماخذين واجبات هواية، كملتهن قبل لا يجيني الشتاء. غسلت مالت الغرفة ومالت الصالة، بعدين وراها على المراوح قمت نظفت المراوح كملتهن. بعدين هنا قمنا سوينا عشاء، عشانه شكشوكة صار بيض وطماطة، وخليت عليه جبنة موزاريلا وباقي ولوبة سلقت. عشاء خفيف وسريع لأن هذا التعب والتنظيف والها بعدين والتدريس، فصاير هسه أصعب شي عندنا العشيات، تحتارين شو تسوين وكنت تريدين سريع. لا تنسوني بالمتابعة والاشتراك وتفعيل الجرس، وأحبكم وشكرا لكل واحد دخل لي جديد، وباي باي ومع ألف سلامة.